السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هو كيت حجة قناة لعبة ARK Survival Evolved. الحين يا جماعة بنسوي تحدي كبير لنا، بنغير مكان ال base اللي هناك ونخليه مكان ثاني، ورايحين عند اصعب مكان تقريبا في اللعبة. ما ادري اذا اصعب مكان، بس اتوقع انه مكان خطير. راح نروح جزيرة، خليني اوريكم جزيرة. الجزيرة فوق، احنا هني حرف المي، الجزيرة فوق على اليمين، اعلى شيء فوق على اليمين هذه بنقعد فيها، وفيها تريكسات وفيها مدري شنو، وزهبنا اسلحة، كل واحد عنده 50 طلقه واسلحه مبطينه، ومعانا نمور، بنسوي لي بيت صغير هناك، وان شاء الله عاد نعيش بالجزيره، وفيها كهف داخلها. عقب ما نخلص من هذول اللي برا، التركسات والنمور وفهود وكل شيء من بلاوي اللي فوق برا، ندش داخل الكهف. إذا دخلنا الكهف لازم نذبح ال boss اللي داخل، في يكون حيوان شي قريب ولا قوي. الله يستر من السالفة هذه. ضبطنا نفسنا، حطينا نفسنا، عندنا النمر هذا، النمر هذا ممتاز، شايله وشايل هذا وياه، خوش حركة مسويها، يعني نقطة اسقاط. وهناك بنبني شو اسمه، بنبني شو اسمه، بنبني بيت صغير، بعدين بنبني بيت كبير، عاد خلاص نحط قلعة هناك ونعيش هناك، لأن الجزيرة حلوة وكبيرة يعني تسوى الواحد يقعد فيها. واحنا تقريبا الحين كم؟ يمكن 4 أو 5 متجمعين هناك، هم يسبقون الحين لاني شلت هذا الرجال معاي. يلا يلا بسم الله، الله يستر، خساير راح تكون كبيرة اتوقع. خلنا اكلمك بس دقيقة. الحين هم يسبقون وصلوا ولا لا؟ اي كاد قريب يوصلون. يلا يلا احنا وراهم. ثقيل حيل الصقر، مع ان هذا اقوى نسر عندنا شايلينه، ليفله كم؟ 96، يعني اقوى، وهذا اقوى نمر معانا، ومعانا اقوى الاسلحة، اقوى كذا، يعني مضبطين شغلنا ان شاء الله. اوه شوف الحوت هذا معاه، هذا الزين حيل حق البحر، بس ما ادري شنو فيه البحر، يعني بيصيد ما له داعي. اوه رحنا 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 رحنا. لا لا زين زين. حاط دفاعات يا كان قلت نبهتي قبله. هني مات الركس مالنا الاول. من هذا درجة قوية يعني. نازل شي طاير من الغابة لهني كان طيح عنده. صاحبنا كنا. وصلت. وقفوا هنا طلع عمور. يلا يلا. الحين في احد راح الجزيرة حاله ولا شنو؟ لا للحين لا، بس عمر بياخذ مثل وشو يلا. معاك سلاح بندر؟ ايه في رك. لا معاه السلاح اللي ايه عنده bow، عنده bow اقوى من سلاحنا. ايه زين، ايه ال bow الخطير هذاك. ايه عنده. ايه في T-Rex قدامك. ايه لا تتحرش. ايه في T-Rex. تعال نشوف خلينا نحافظ. يلا يلا. الله يستر بس. شكل الموضوع بيكون صعب. الجزيرة كاي قدامنا تشوفونها. عجيبة مسألة الصقر. تركس خطير. ليه كثير تسوي فيهم أفكار. ايه اشوف انا. تبي نروح نذبحه؟ لا يا رجل، خله يطق على راحته. نسوي فوضى قبل لا ندش. خل الجزيرة، خل كل الطقة هناك. تعال، ترى في بالجزيرة، قدام الجزيرة في جزيرة شوي على اليمين نقعد فيها أحسن. هذا قلت تسوي بيت صغير فيها. يلا نقرب. يلا روح. قربنا على الجزيرة. غد احنا شفناها، شفنا بلاوي داخلها كذي. بنقعد فيها نخلي تركس تركسين، يعني عندنا مثلا تركس نخليه هني يفطر بالجزيرة ينظفها كله بالعالي. ايوه هذا هو المكان الصح، قاعد نفس المكان كتبه. نسوي له بيت هني، حنا عاد ندش هناك بالجزيرة راحتنا. تعال تعال هني، تعال هني، تعال. بنسوي بيت صغير هني بس عشان نقعد نصمل شوي فيها. نقدر. اسمع، نخلي نسوره هني، الطيور ونسوره نخليهم هني، ما حد يجيهم. إيه، بنحط سرير هني مرة واحدة. اي يلا حلو. ترى في كهف قدامنا، يعني لو بالجزيرة هذه. معانا السيوف، معانا الدروع، معانا كل شيء. خليني اعطي نظرة بس من بعيد. شوف شوف ديناصورات، هذا ولا شيء، 10 منه اقل شيء. في هذا الكارون. اي واجد منه شفتهم انا. خلينا نخليهم عدوانيين. حلو، الحين الوضع هادي زين. للحين ما دخلنا الجزيرة. يعني ما لقيت غير طابوق تسوي فيه بيت ولا سرير. كسر معاك. أصمت. لا بس كافي. رايح طاير. ارمي كذي ماكو فايدة. يا وين عمر؟ عمر وين جاي ولا؟ تلفلت من هذاك. نزيد الوزن بعد. وصل 300 الوزن والسرعة كم لحظة. 300 الوزن، السرعة وصلها 200، طقة 150، طاقة زين 150 الحين حاليا. هذه بعد يلا زين. هذه أهم شي وصلها كم؟ وصلها 15 كذي، شي محترم. حلو، سوينا سرير. عمر وينه؟ هي بست جابر، عمر وينه؟ انا عمر كان الحين بيجي. يلا تبون تشاز دمي؟ اطلع لكم دم. وقت شوي. حلو، حط رقم سري عشان احد يعرف، احد يفتحه. بس مضبطين الحين، نقدر ندشها. يلا خليه يجي قبل الليل. معاكم شموع؟ معاكم شيء؟ كل واحد معاه شمعة. ايوه يلا، عشان فيها كهف السالفة. اثنين يعني، واحد يشمع، واحد يحط شمعة عشان ينور، واثنين يدشون بأسلحة. قصدك واحد ضحية اللي لا، إذا شاف في نكبة يرجع شوي، الأسلحة هم يتقدمون. تعال شوف في انزال هني، تعال تعال شوف. تعال تعال عمر، ايه عمر عمر، يمين يمين يمين. يلا عبالي بتجيب iron، شنو تدلع نفسك؟ اسوي iron. اخذته خلاص. تعال هني جيب صقر هني. ها هني يمين يمين. يلا يا جماعة. زابين وينك عمر؟ وين يركب النمر موجود؟ ما ادري، اللي يركب النمر هو اللي بوجه المدفع، حنا وراه. نزلت اشوف. انت تركب؟ يلا. انا اركب انا. يلا يا بطل. تبي اكل؟ تبي اكل؟ يلا مع بعض يا شباب. ها روح يا بطل روح. في Rex. وين ال T-Rex؟ يمين ولا يسار ولا هذاك مو T-Rex؟ عندك. يلا بسم الله بديت بدنا. زاهبين. اي زاهبين. روح. الوضع يبينا تيجي ورا. كفو والله level 81. ايه عدل، هذا احسن نمر. يمين يمين. يلا خليه يريح تعبه. في صقر. اي واجد صقور هني شفناهم. لحظة خلنا نرميهم score، عندنا قناص. طاح يابس. يا والله شوف هناك. لحظة، اوف اوف، عليه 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 عليه، تشكيل على النمر، على النمر. اوب اوب اوب، تصرف تصرف نمر. ايه الصقور اللي فوق خلني يبسهم بس. دقيقة دقيقة، عطاط واحد. اوب يابس. عطا ومجرمين. صقور تاكل بعض ولا شنو؟ نقدم، خلينا نقدم ولا نقعد بعيد بعيد بعيد. وراك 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 وراك. اوه إيه. وين راح؟ وين راح؟ شنو؟ انزل تحت تحت تحت. هني؟ عمي عمي انزل انزل. تحت تحت. حلو حلو. ترى طاروا 10 طلقات. يا سلام. فضيناهم صح. لو خلصت الطلقات منك يابس. قدم قدم على العقرب، على العقرب ترى خطير. اوه بغيت ارمي رفيجي. ايه زين. نقدم نقدم على مكان كهف. تعال ورا ورا مكان كهف. الكهف الكهف عمر. ايه اللي هني ورا. ايه هني. يلا يلا يا الله يلا يلا يا الله. اطلع اطلع قدام، اطلع اطلع اطلع. في هناك ديناصورين قدامنا. ايه جو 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 جو. هج حبيبي هج هج قطط هج. الكهف يمين يمين. كهف الكهف الحين نشوف يمين. تعال. ايوه هذا دخلته. اي كهف. ابي torch، منو عنده torch حقي؟ عطى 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 واحد. خلني الف بالسرعة بطيئه حيل. كلاب انا اعلمكم. هيه شطفت طلقة غالية. يلا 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 يلا. اوه lag lag. دايم دخلت كف شي. تعلق اللعبة. ايه اذا دخلت تعلق هو. تقدرون تاخذون شو اسمه الازرق هذا اللي فوق مشروم. آه. لا مو قادر اخذه. pickaxe. Pickaxe لا. زين زين. يلا انت معك ال torch زين. تعال هذا كهفهم لا يكون تحت الماي. في ماي. ما في شيء. اوه تعال تعال هني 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 هني. يدش النمر ولا لا؟ يدش يدش. واقف فاضي. فوق فوق ايه. اوه في واحد باني هني. في واحد. يا هبه يا كبرى هنا كبير الكهف. الطيحة شنو فيها الطيحة هذه؟ يولعون خفافيش؟ كلها خفافيش تحت. دير بالكم. لا حد يدزني. خلي النمر هني. ثلج. المكان بارد حيل ترى. ايه بارد. رجع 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 ما يشبه ما يشبه. كمل كمل كملنا كمل. يلا. تحت ترى فيه براكين يعني راح يصير حر. هوب. رم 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 رم. سيفك سيفك سيفك. Lag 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 lag. سيف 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 الشباب رموا. خذوني. رم رم رم. راح تخدر راح تخدر. ها اذا تخدرت شيلوني. خليك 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 انسدح انسدح على الارض انسدح على الارض. قاعد يغل ولا لا؟ لا دقيقة انطر. يمك يمك احنا ما راح اروح. تخدرت. في حديد. في حد عنده شو اسمه توت ابيض. يمكن ما اقدر اسوي فيها. هذا نمت. لا قاعد يزيد الحين، بس الحين بالشكل بيقل شوي يقل. تسحبني وياك. 5 تحت الصفر. شغل نار شغل نار. ايوه كم دمي انا؟ حطون جيب النار تدفى. لا حول ولا قوة. حطوا بعد شو اسمه نار ثاني، حطوا نار ثانية شبوه خلوه الدف عدل. خشب اللي معي ما اقدر. انا يمكن عندي خشب ما ادري. تقدر تشوف؟ ما يصير تشوف صح؟ قاعد ينزل الحين التخدير بسرعة قاعد ينزل. بلفل مالته، ايش في شيء تلفله عشان يقلل التخدير صح؟ اللي هي ما ادري. حقك هذا اللي يرد لك دم. ايه هذا دمي. استخدمت لك واحد. يلا زين. كان الحين بيقوم شوي يقوم. انا وقت كان في حيوانات بعد هني قريبة ولا شيء؟ واحد، اثنين، ثلاث. ايوه خلني اوكل نفسي بس. يلا لحظة انطر، طاقتي مو زينة. عندكم اكل؟ لحظة خلنا نزيد شو اسمه هذه. كنا نقدر عالية. واحد. لحظة، في شيء قدامكم. يلا علي. انا اي روح. طيب دقيقة بس. خلاص انا بروح. نطيت. هني المكان دافي. حلو. صوبي هني بالضبط. بعد نقدر في يمكن انت عندك مطور شيء ولا شيء، انا عندي شوي بارد. نطور fortitude. اي طورت انا الحين، توني الحين قاعد اطور. okay نكمل. يلا كمل انت قدام. ولا اقول لك تعال تعال تعال، انت ما عندك شيء، ما عندك دروع. اوه في نطة دروعك تطيح. حلو. في عقارب بعيدة، تشوفون اتجاه وين راسي؟ خلنا انقز اقرب. يلا. لا بغى يطيح. يلا روح. يلا. طفي الشمعة ما اشوف من الانعكاس. اوه احس اني بطيح. واجد. لا يا حبيبي واجد، تعال مع بعض. بسرعة اروح. عليهم مع بعض. مولا. اوب وخر. ايوه ايهابو عليهم. السيف علي، كله انا عليهم. تعالوا. تعالوا هني. كلاب. كم دمي قاعد ينقص؟ خلينا نطلع. يلا. اوه بغيت اطيح. يلا ترى حموت، بسرعة اطلع. لا طحت. حتى ما يصير رسم قريب. شوف النحاسة. خلني ارسم هني واذبح نفسي ولا حلو حلو. صار الليل. مم. حلو هذا، ما منو هذا؟ راح اجيهم. بس اتوقع هذا كل نهاية الحلقة، لان اتوقع انها راح تطور زيادة. يلا والسلام، خير الختام.